ماذا ليت لي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عباسا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا سبحان له به فإن الحساب عند ربه إنه لا يخلف الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين

إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل وحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدينا استفهام النبي ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى ذكر ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شفق وأنا ظننا لن تقول الإنس والجن على الله كذبا